السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كديرين مع صحيحتكم؟ مبروك عيدكم، مبروك عواشركم، تكونوا فرحانين باش بغيتو وتكونوا فرحانين في صحيحتكم وفي ما عز عليكم. انا جيتكم اليوم بواحد الفيديو ديال عيد الفطر، نشاركو معكم ونفرح معكم ومرحبا بكم. هنا كما شفتوا معايا البنات، هنا غادي نوجد الفطور ديال العيد. هنايا درت الكيك ودرت هنايا حليوه، هذه الحلوة جابتها لي اختي، قالت لي بلا ما تصيبي الحلوة انا غنجيب لك الحلوة. وهنا عندنا هذا الكعك ديال القمح الصلب على حقه طريقه، بنين رائع من داكشي الرفيع. هنا كما شفتوا معايا انا صيبت البغرير وصيبت عمرت اتاي، وغنشارك معكم فطوري ديال العيد من الاول حتى الاخر، من الفطور حتى الغدا. هنا كما شفتوا معايا البنات انا حطيت الفطور، جات اختي هي وليداتها وجابت هي البغرير وجابت هي الرغيف، وانا درت الكيك وهي جابت الحلوة، جابت ريشبوند وجابت سميتها غريبة. هنا كما شفتوا معايا البنات حنا غنشاركوا معاكم فطورنا البسيط ومرحبا بكم. هنا كما شفتوا معايا البنات انا ناضوا، حيت ما تيبغيوش يبانوا معايا في القناة، ناضوا تتنصور نكب اتاي ونشارك معاكم الكويسات ديال اتاي ومرحبا بكم، كل واحد باسمه. مرحبا بكم معايا، كون كنتو حاضرين معايا مرحبا بكم، كل واحد عنده خيره في دارو ومرحبا. هنا غنفطروا، غنديروا نساليو فطور وغاديه نشارك معكم حتى الغدا. هنا مرحبا بكم حبايبي، تفرحوا وتسعدوا ان شاء الله في حياتكم ومع وليداتكم. شاركت معكم فطوري والسلام عليكم. هنا عندي confiture وزبده والعسل، وهنا كما شفتوا معايا انا غنشارك معكم هنا الغدا ديالي. الغدا غندير الرفيسه، الرفيسه المغربية المعروفة. هنايا عندي العطريه، هاد زعيت داك معلقه ديال الزعتر، معلقه ديال الزعتر، هنايا ورقة سيدنا موسى، هنايا حبه الهيل، هذه الثومه. هنايا عندي السمن بلدي، شوفوا السمن البلدي كي داير غزال، واحد البنه فيه واحد الريحة غزاله غزاله غزاله، كتجي في الرفيسه فن. هنايا عندي الدجاج مرقد، انا جبنا هاد سميتو هذا الدجاج، غسلته ونظفته مزيان حتى نشف وشديته ودرت فيه العطريه، نفس العطريه اللي في داك الطبسيل. انا باش وريتكم العطريه اللي في الطبسيل هي اللي درت هنا، درتها في هاد الدجاج هذا. انا خليته كامل مكمول بجنيوحات ديالو بالعنيق بكل شيء. هنايا كما شفتوا معايا البنات هذا فروج كبير، مهم درت قياسي انا واختي ووليداتها. رقدته البارح في الليل وغلفته بهذيك سميتو ودرته في الثلاجة. هنا كما شفتوا معايا ملي كيترقد كيجي ناشف وكيجي شارب لقامه وكيجي زوين وكيجي رائع. هنا راه درت هاد سميتو لقامه ديالو وغادي نصب، غادي نقاد هذا البصله، نقطع البصله كما شفتوا معايا. صافي غنقطع البصله وغادي نردو ويتشحر، وراني راده الماء يطيب، خص ضروري كندير الماء يطيب، انا دائما كندير الماء طيب كنمرق به، هو اللي كنروي به. صافي كنقطع هكا هي البصله بين يديا، ماشي غندير الهاشوار ولا سميتو، حيت غير غندير غير القياس اللي غنشحر به هاد الدجاج هذا. غندير زيت بلديه، هنا عندي قيمة كاس الا ربع ديال زيت بلديه، المهم ماشي نص كاس، ماشي كاس الا ربع يعني بزاف. هنا غندير السمن، خاصهاش تجي المرقه ميدمه بزاف، خاصها تجي بين وبين. المهم غندير غير زيت بلديه وسمن. هنايا غندير ديك المعلقة ديال الزعتر، ديك المعلقة ديال الزعتر كتجي زوينة وتجي رائعة ويجي المذاق فن. علاش؟ هذيك الزعتر ملي كديريه في الرفيسه الخبز ما كينفخكش وما كيضرش. هنا هاد العطريه هادي حتى تندير البصله من بعد. دابا الا درتها غتحرق ليا، خصني نشحر غير داك اللي هو في ليقامه اللي هي مرقده بها الدجاج، ودرت السمن والزيت. هنا كما شفتوا معايا غنشعل عليها الماء راه هو طايب باش غنمرق. هنا كما شفتوا معايا الخبز راني موجداه، خصني طيبة الخبز غير غني نسالي ونقطع. وهنا عندي الرغيف، هنا عندي دوك الملاوي ديال اللي بقاو اللي مصايبه موجداهم. هنا غنكمل هاد البصيله هادي هكا هي طويلة باش تجينا في التسقيه كتجي زوينة وهذا. المهم على اي حال انا شاركت معكم كلشي، واخا دائما تنشارك معكم انا الرفيسه وكنشارك معكم مقاديرها. هنا ديك العطريه راه خليتها هناك حتى تنرميها هي وهذيك البصله. هنا غنكمل هاد النصيب. هنا راه درت المرقه الماء طايب وكزايده الماء طايب اخر باش غادي نكمل. دائما تندير الماء طايب باش نكمل. هنا غنسد عليها. المهم درت البصله ودرت العديسه. المهم راه ما بينتش العديسه، يعني مشات ليا ديك اللقطة. هنا بخرت هاد سميتها الرفيسه، قطعتها وبخرتها. وهنا غنقاد المرقه. هنا كما شفتوا معايا البنات غنزيد السمن حتى لاخر لحظة، وكنزيد ثاني شوية السمن. هنا غندير البلول، هناك غندير البلول هو الاول باش داك الخبز اللي غنحطو باش يكون فيه ممرق حتى من التحت، حيت ملي كتجي تخوي المرقه من الفوق راه ما كتهبطش للقاع لتحت. هنا تندير هاد 3 المغارف عامرين كبار ديال البلول، وكندير فيهم هكا نيا الرفيسه، هذا الرغيف اللي مقطع وهكا مبخر. هنا كما شفتوا معايا راه كندير هذاك العشوب كندردرهم هكا نيا باش نبننها مزيان. غادي نسقي وغنزيد فرشه بفرشه، كل فرشه ملي كنحط القياس كنسقي فوق منه. هنا كما شفتوا معايا راه دايرة انا البلول قسمت، علاش؟ باش ديك الكوكوط عمرات ليا، ودرت نقصت في الجميلة باش نعمر ندير البلول كتير باش تجينا مسقيه، حيت هي كتشرب البلول. هاد الرفيسه ديال القمح تتشرب البلول. هنا راه غنخوي هاد اللي في الكاميله وغنجيب الكوكوط باش نكمل بها التسقيه ونسكي التسقيه على حقها وطريقه. هنا كما شفتوا معايا راه باش نعمر القصريه ونقادها، وعندي 2 طباصل غنسقيهم حتى هما. غنعطي واحد اللوسي وواحد نسكيه لراجلي حيت ما كاينش معانا راه خارج. المهم على كل حال انا جيت نشارك معكم الفطور ديالنا والغدا ديالنا ديال العيد، وتعيدوا وتعاودوا تكونوا فرحانين بصحيحتكم وبوليداتكم ومعز عليكم. اللي لحق معايا حتى لهنا يدير ليا abonner ويدير ليا like، جزاه الله خيرا. راه تا هو صدقه وتا هو لعاونتوني وطلعت لي هاد القناة، واقسم لكم بالله العظيم الا باقا ما كنتخلصش فيها. المهم انا كنسجل وكنلوح الفيديوهات وما كيطلعوش ليا مزيان. كاينين les vues طالعه، ولكن باش يديروا like ويديروا اشتراك ما كيديروش ديك abonner و like. جزاكم الله خيرا. كل من هو شاف هذا الفيديو دير ليا like. هنا كما شفتوا معايا انا هزيت الدجاج باش يبقى مجموع، هزيته بالتفصيل وقديته. نعيطوا ليه الا كنقرا. غنكمل هنا العديسه وداكشي ديال العمارة اللي كنسقيو بها. انا ملي غنكمل السقوه راه غادي ندير واحد البيضات، واخا عندي قلال، درت جوج بيضات بلديين ودرت البيض ديال السمان. هما دوك البيضات ديال السمان داك صغيورين، وعندي واحد جوج بيضات بلديين تما طيبتهم، غنفرقهم على جوج وغنزوق بهم. المهم وهنا راه درت هذوك الكبيدات ودوك الكنيسات وداكشي باش تنعمرو بهم القصريه. وشكرا شكرا بزاف كل من هو شاف لي هذا الفيديو، جزاه الله خيرا وشارك معايا فرحتي وفرحتكم ديال العيد، وشكرا. هنا هذا البيض هذا درت ليه الجنجلان، عندي الجنجلان محمر وشديته ودرت فيه هكا نيم، ربطت فيه البيض وحطيته. هنا كان فيني هاد سميتو، هنا كما شفتوا معايا البنات. بسم الله. مرحبا بكم، مرحبا بضيافي عندي، واخا هما كيبغوش يتصوروا. المهم انا حطيت ليهم سميتو. هنا كما شفتوا معايا البنات ملي تغدينا مشينا للروضه، زرنا الوالد ديالي الله يرحمه ويوسع له ضيقه القبور، يا ربي ترحمه وترحم اموات المسلمين كلهم. مشينا انا واختي ووليداتها وخويا، مشينا زرنا الوالد في الاب ديالي في الروضه، ترحمنا عليه وتفكرناه مسكين، الله يجعل ربي ويرحمه ويوسع عليه ضيقه القبور. ايوا الله يرحم امواتنا وامواتكم، والله يلحقنا اليوم مؤمنين، والله يجعل ربي ويرحمهم، والله يحفظكم نتوما.